اليوم نرجيله هنا. شنو هذا؟ خوش ها اكلوا. شو تسوي بالساحة؟ او لا. ها. ها. شو تسوي بالساحة؟ تبيت. خير خومك. الحسين تبيت. الله يساعدك. والله الجو. معود لا تموت. الدكتور قال لي ابتعد عن النرجيله وروح للملعب. اي ادري بالملعب شو تسوي؟ هو قال ابتعد عن النرجيله وروح للملعب. وهاي مبتعد من عندها؟ إيه، ابتعدت. انا عبالي جاي تسحب ماي والله. وغير قال ابتعد منها؟ ايه وهاي ابتعدت يعني؟ كان شلون؟ مو ابتعد عنها. ها. يعني عوفه لا تشرب، مو تخلي لك مسافة طويلة عليها. لا انا افتهم الدرب مال الدكاترة. هو قال ابتعد عنها؟ ايه. هسه على اليمن تبكي. قال ابتعد عن النرجيله وروح للملعب. وين؟ للملعب. للملعب. ايوه لا. ايه. وبس اكو شغله اقولها. خرب يومك، سويت بحالك، راح تموت يا معود. بس كافي ذبح تولي. وين الدخان؟ باوع. ها. شغله اقولها، هذول اللي يتمقرصون. من امه؟ ذول اللي يتمقرصون. ها اللي يرقصون. ايه. ايه باليوتيوب، بالتيك توك. هاي شلون يرقصون هم؟ هاي عيب. لا عادي. سوي لك موضوع. ايه. موضوع يعني. ايه. سوي بالموضوع مالك وخلي. ايه المفروض هو موهبة هاي عنده واحد يطلعها. يلا. هو يعني ذول يرقصون وهاي. يطلع. موهبة يعني، قصدي موهبة، لا يروح بالك. ما لا. ها. انا لك موضوع صغير. ايه. انت يعني الولد يعني او يعني كلهم جماعتي. والله صحيح. يلا. ادري انا بهالموضوع، ادري جماعتك. انت ليه جاي تصور بيه؟ شنو اللي جاي يصور؟ ها متابعين يردون؟ طبعا لا شلون؟ اقطع.